أسعد الله أوقاتكم بكل الخير والمودة. في يوم من الأيام، في بلاد دافئة منذ زمن بعيد جدا، كان هناك قرية صغيرة يعيش فيها زوجان فقيران، ورغم فقرهما لم يسمع منهما يوما شكوى بشأن حالهما. كانا يعيشان سعيدين في كوخ متواضع متهالك. كان الرجل أحيانا يخرج لصيد السمك، يبيع ما يصطاده ويشتري به ما يحتاجان إليه من طعام، وفي أوقات أخرى يجمع أغصان الأشجار اليابسة من الغابة خلف منزلهما ليشعلها في المدفأة. أما زوجته فكانت تهتم بشؤون المنزل وتقوم بالطهي وتنظيف الأواني، ثم تجلس بجانب النافذة منتظرة عودة زوجها الحبيب. كانت أحيانا تغرق في التفكير وتفكر في الشيء الوحيد الذي ينقص حياتهما: لماذا ليس لدينا طفل؟ لماذا لم يرزقني الله بطفل أحمله بين ذراعي؟ ألن يكون جميلا أن يكون لدي أطفال خدودهم وردية؟ كانت تقول ذلك وهي تستمع إلى ضحكات أطفال الجيران وهم يلعبون في الشارع، ولا تستطيع حبس دموعها، لكنها لم تجد حلا لمعاناتها. أما زوجها فكان كلما فتح الحديث عن هذا الأمر يقول لها: اصبري يا عزيزتي، ربما يأتي يوم ونسمع فيه أصوات الأطفال في منزلنا. وكان يحاول دائما أن يواسيها. مرت الأيام وتعاقبت الفصول، وازدادت البرودة ذات يوم بشكل مفاجئ، لكنهم لم يكن لديهم أي حطب لإشعاله في الموقد. استيقظ الرجل باكرا وقال لزوجته: سأذهب إلى الغابة لجمع بعض الحطب، ثم أعود وأذهب لصيد بعض السمك. بعدما ودعت الزوجة زوجها قالت لنفسها: لو كان لدينا ابن لذهب الآن مع والده ليجمع الحطب ويساعده. لكنها عادت لتقول: ما باليد حيلة، هذا نصيبنا. غادر الرجل المنزل وتوجه إلى الغابة، لكن لم يجد أي غصن يابس، فقد سبقه الجيران وجمعوا كل ما وجدوه ولم يتركوا له شيئا. قال في نفسه: ماذا سأفعل الآن؟ ماذا سأشعل في الموقد؟ وكيف سنتدفأ؟ وبينما كان يفكر في حاله قرر التوغل أكثر في أعماق الغابة. كانت الغابة جميلة جدا، لكنها غامضة بشكل يثير القليل من الخوف. تردد قليلا قبل أن يدخل أعماقها، لكنه مضى في النهاية، ثم وجد نفسه في أعماق غابة لا حدود لها، بحر من الأشجار الكثيفة. سار طويلا وطاف أماكن لم يرها من قبل قط بين الأشجار الضخمة والمتشابكة. واجه صعوبات كبيرة في التقدم، لكنه واصل السير، وأحيانا كان يتوقف عند بركة ماء للراحة، وأحيانا يشرب من ماء ينبع قريبا. بعد فترة طويلة من التجوال خطر بباله زوجته وقال في نفسه: يا ترى كم اشتاقت لي، لابد أنها قلقة علي الآن. قرر ألا يطيل الانتظار أكثر، وبدأ في جمع ما استطاع من الأغصان اليابسة. جمع حتى أصبح لديه حزمة كبيرة، ربطها بحزامه بإحكام، ثم حملها على ظهره وبدأ المشي ببطء شديد بسبب الثقل. كانت الغابة لا تزال جميلة، وهو يحاول الاستمتاع بجمالها، لكن عقله مشغول ببيته وزوجته التي تنتظره بشوق. كان المساء قد بدأ يقترب، الحيوانات البرية عادت إلى أوكارها، والطيور إلى أعشاشها، ولم يبقى أحد في الغابة. كان يسمع فقط صوت خطواته وصوت بومة تصدر نداء يشبه الضحك. قرر أن يتوقف قليلا للراحة، فقد كان الحمل ثقيلا وظهره يؤلمه. في تلك اللحظة سمع صوت خطوات خلفه، فاستدار ليرى من هناك، لكنه لم يجد أحدا. بدأ يمشي بسرعة متلهفا للعودة إلى المنزل، لكن الصوت الذي سمعه ظل يلازمه في ذهنه. توقف مرة أخرى ليعيد ترتيب حمله، وفجأة سمع أصواتا غريبة، كأن هناك من يخطو بين الأغصان أو يتنهد بعمق. أحيانا كان يسمع صوتا كأنه همسات مكتومة. أخيرا بعد أن مشى طويلا خرج من الغابة ووصل إلى الطريق المؤدي إلى منزله. قال لنفسه: الآن أصبح الطريق أسهل. شعر ببعض الراحة، لكن الفضول لمعرفة من كان يتبعه لم يتركه. عندما وصل إلى المنزل وضع حزمة الحطب في الحديقة،
ثم نظر حوله بحذر في اتجاه الطريق الذي جاء منه، لكنه لم يجد أحدا. قال لنفسه: ربما كان مجرد خيال، لا يوجد أحد هنا. بينما كان يفكر بذلك سمع صوت بوابة الحديقة تفتح ببطء. التفت ونظر، فرأى في ضوء القمر شخصا يدخل الحديقة بهدوء، فقال: يا إلهي، ما هذا الذي أراه؟ من هذا القادم؟ هل يمكن أن يكون أحد الجيران؟ تساءل الرجل وهو يراقب بحذر، لكن لم يكن هذا الشخص يشبه أحدا من الجيران. فكر ربما يكون قريبا من أقارب زوجته، وقرر الانتظار لمعرفة من يكون. في تلك اللحظة فتحت زوجته باب المنزل وخرجت قائلة بغضب وقلق: أين كنت؟ لقد أخفتني جدا. رد عليها قائلا: لا تقلقي، ها أنا قد عدت. لكنه كان يرتجف من التعب والخوف. اقترب الغريب ببطء من الرجل رافعا رأسه ناحيته، ونظر إليه بعينين كبيرتين، ثم بدأ يهز رأسه ويديه بين أذنيه. كان منظره غريبا ومضحكا في نفس الوقت، خاصة مع فمه المفتوح ولسانه الطويل الذي يخرج من بين أسنانه. الرجل لم يكن يعرف إن كان عليه أن يضحك أو يخاف، وقال في نفسه: يا إلهي، هل هذا الذي كان يتبعني طوال الوقت؟ ثم نادى على زوجته قائلا: تعالي، سأريك شيئا غريبا. ركضت الزوجة إليه، وعندما رأت القرد الصغير صرخت بسعادة: أخيرا أحضرت لي طفلا. قال لها زوجها: لا، هذا ليس طفلا، إنه قرد. لكنها لم تكن تستمع إليه، وبدت فرحتها لا توصف. ضحكت وقالت: أخيرا لدي طفل أحمله بين ذراعي. نظر الرجل إلى القرد وإلى زوجته، ثم رأى القرد يقترب منها، يمد ذراعيه وكأنه يقول: احمليني. لم تستطع الزوجة مقاومته، فاحتضنته بقوة وهي تبكي من شدة السعادة، بينما القرد يطلق صرخات فرح. سمع الجيران الضجيج فجاءوا يسألون: ماذا يحدث هنا؟ ردت الزوجة وهي تمسك بالقرد: زوجي أحضر لي أجمل هدية في العالم، الآن لدي طفل. طلب الجيران رؤية الطفل، وعندما رأوا القرد أصيبوا بالدهشة أولا، ثم انفجروا ضاحكين وقالوا: زوجك أحضر لك قردا. لكن الزوجة أجابت بحزم: إنه طفلي الجميل، وأحبه أكثر من أي شيء في العالم. الرجل روى لهم كيف التقى بالقرد، وكيف تتبعه طوال الطريق. ورغم أن بعضهم ضحك وسخر، كانت الزوجة في غاية السعادة، تداعب القرد وتقبله، وهو يلف ذيله في الهواء برضا وفرح. بدأت الزوجة تداعب القرد وتلاعبه بحب، وبعد قليل عاد الجميع إلى منازلهم. أما الزوجان فدخلا البيت برفقة طفلهما الجديد. ذهب الزوج لغسل وجهه ويديه وتنظيف نفسه، بينما انشغلت الزوجة بتحضير الطعام. أما القرد الصغير فظل يتجول في أرجاء المنزل وكأنه يحاول التعرف على المكان. كان أحيانا يضحك بصوت عال ويقوم بحركات مضحكة، وأحيانا يجلس وكأنه يفكر بعمق. فكرت الزوجة: لا بد أن طفلي جائع، ووضعت له طبقا من الطعام، لكن القرد الذي لم يرى السمك من قبل لم يأكل منه. أعطته بعض الحساء لكنه لم يشربها، فاكتفى بأكل القليل من السلطة وبعض الفواكه. بعد ذلك اقترب من أمه الجديدة، احتضنها ونام بجانبها. كان الزوجان سعيدين للغاية بهذه الهدية، وظلا يشكران الله على ما منحهم إياه. قضيا الليلة في غاية السعادة، لكن عندما استيقظ الرجل في الصباح لم يجد القرد في مكانه. بدأ يفكر: هل ما رأيته بالأمس كان مجرد حلم؟ ماذا لو استيقظت زوجتي ولم تجد القرد؟ كيف ستكون ردة فعلها؟ وبالفعل بعد لحظات استيقظت الزوجة وذهبت لتقبيل طفلها، لكنها لم تجده. نظرت حولها، بحثت في كل مكان، لكن لم يكن هناك أي أثر له. جلست تبكي بحرقة: أين ذهبت يا طفلي الجميل؟ كيف تركتنا؟ حاول الزوج تهدئتها، لكنها بدأت تشك فيه، وقالت: أعلم أنك لم تحبه كما أحببته أنا، بالتأكيد أخذته وأعدته إلى الغابة بينما كنت نائمة. رغم كل محاولاته لإقناعها ببراءته لم تصدقه، وظلت تردد: لا أستطيع العيش من دونه. في تلك الأثناء كان القرد قد عاد إلى الغابة، تسلق الأشجار وأكل بعض الفواكه ولعب قليلا، ثم ذهب إلى عائلته، وبحركات يديه وأصواته
بدأ يروي لهما كيف أمضى ليلته مع عائلته الجديدة. غضب والده القرد وقال له: لماذا تركتنا؟ وعاقبه بحرمانه من الخروج من العش لعدة أيام. لكن خلال تلك الأيام، ورغم لعبه مع إخوته وضحكه معهم، لم يستطع التوقف عن التفكير في أمه وأبيه الجديدين. كان يقول لنفسه: كم أحبوني، وكم افتقدتهم الآن، كم أتمنى أن أكون بين ذراعي أمي الجديدة. كان الزوجان يبكيان لأن طفلهما قد ابتعد عنهما. كان الصغير يخطط للهروب من الغابة، وفي صباح أحد الأيام انطلق في وقت مبكر من الصباح، وعثر في مكان مظلم من الغابة على معبد قديم بداخله ذهب. أخذ الذهب واحتفظ به تحت إبطه، ثم جمع بعض الفواكه وأخذ يمشي نحو بيته الجديد. كان يذكر الطرق التي سلكها جيدا، فلم يواجه أي صعوبة. وبعد مسافة طويلة وصل إلى أمام منزلهم وهو يقفز فرحا. في تلك اللحظة كان الزوجان يجلسان بجانب النافذة يراقبان الطريق. كان الرجل غير متفائل، لكنه كان يعتقد أن الصباح سيعود مع الأمل. في تلك الأثناء خرجت جارتهم من شرفتها لتعلق الغسيل، وعندما رأت القرد سألت: أين كنت أيها الصغير؟ قالت المرأة: كنت أموت من الفضول. ثم وضعت يديها خلف أذنيها وأخرجت لسانها، ثم قالت: أرى ما الذي تفعله الآن؟ وألقت أحدا عليها باتجاه القرد الذي كان يحاول اللعب. وعندما أصابه النعل في رأسه بدأ يصرخ بصوت عال، فركض الزوجان بسرعة إلى الأسفل. وبينما كانا يصيحان، كانت المرأة تشير إلى الجارة التي كانت تقف أمامهم. قالت الأم الجديدة للجارة: هل يعقل أن يحدث هذا لطفل صغير؟ انظر كيف جعلته يتألم. ثم أخذت طفلها بين ذراعيها ودخلت إلى المنزل. جلست لفترة قصيرة معه، ثم بدأت تسأله عن حياته قائلة: هل لديك أم وأب؟ كم عدد إخوانك؟ كانت تضحك وهو يضرب يديه معا ليصفق. قالت المرأة: يا عزيزتي، كيف يمكن لطفل صغير أن يتحدث؟ لكن من غد سأعلمه كل شيء. في تلك الليلة جلسوا معا حتى ساعات متأخرة من الليل. كانت عيونهم مليئة بالفرح لدرجة أن النوم لم يدخل عيونهم. وعندما بدأ الليل يحل، نام الصغير على ركبتي والدته وغرق في نوم عميق، بينما ذهب الرجل إلى سريره. أما المرأة فقد كانت تفكر خشية أن يفسد نوم طفلها. بقيت المرأة جالسة تنتظر دون أن تتحرك حتى بدأ الفجر يظهر. عندما استيقظ الرجل ورأى زوجته على هذه الحال اندهش، لكنه لم ينطق بكلمة، إذ أشارت إليه بالصمت بوضع إصبعها على شفتيها. بحلول الظهر استيقظ القرد أخيرا بعد أن كان متعبا جدا. رفع رأسه ونظر إلى والدته، ثم ألقى نظرة حوله كأنه يتساءل: أين أنا؟ نهض وبدأ يقفز ويلعب، فبدا المنزل كأنه غارق في النور. الأب شعر بالفخر بابنه، بينما امتلأت عيون الأم بالدموع وهي تشاهده. بعد الإفطار بدأت الأم بتنظيف وترتيب المنزل. أثناء تعديلها للأغطية والمخدات رفعت وسادة ووجدت تحتها قطعة ذهبية لامعة. صرخت: يا إلهي، ما هذا؟ ثم نادت زوجها قائلة: تعال وانظر ماذا وجدت. أخذ الرجل القطعة الذهبية بين يديه فحصها وعضها ليتأكد من أنها ليست مزيفة. قال: إنها هدية أعطيت لنا. يا الله، أعطيتنا ابنا والآن ترسل لنا هذه الهدايا، شكرا لك. غمرتهما الفرحة ولم يستطيعا البقاء في مكانهما من السعادة، رغم أنهما لم يعرفا كيف وصلت القطع الذهبية إلى المنزل. بعد فترة خرج الرجل إلى البلدة وباع القطعة الذهبية عند صائغ مجوهرات، ثم اشترى لنفسه ولزوجته ملابس جميلة وأحذية وطعاما شهيا، كما اشترى للقرد قلادة مزينة بحجر العين الزرقاء وشورتا أزرق. وهو عائد إلى المنزل كان يغني ويرسل التحية لمن يلقاه. في المساء نظم الزوجان احتفالا كبيرا، أعدا أنواعا مختلفة من الطعام وجهزا طاولة كبيرة، ارتديا أجمل الملابس ودعوا جيرانهم. وصل الجيران مسرعين، لكن كانت لديهم تساؤلات عديدة: من أين حصل هؤلاء على كل هذا المال؟ بعضهم اعتقد أن الرجل قد ارتكب سرقة، بينما ظن آخرون أنه وجد كنزا. على أي حال تناولوا الطعام وضحكوا وتبادلوا الأحاديث. كان القرد يلعب ويمرح، يركض، يقفز ويتقلب.
أحبه الجميع، وأخذوا يداعبونه، يلقونه في الهواء ويضحكون معه، وكان القرد يستمتع بالألعاب، يضحك بشدة. في لحظة ما اقتربت المرأة التي ألقت النعل عليه، احتضنت المرأة القرد ورقصت معه، ثم تساءلت: حسنا، ما اسم هذا الطفل الجميل؟ إذ كيف يكون لكل شخص اسم ولا يكون له؟ بدأ الجميع يفكرون في اسم مناسب، وكل شخص أبدى رأيه. أراد الوالدان تسمية القرد باسم قريب متوف، لكن لم يكن بينهم أحد يشبه القرد. أحد الجيران اقترح تسميته صريطك، وآخر قال لنا اسمه دشليك، بينما اقترح البعض اسم بربرط، لكن هذه الاقتراحات لم تحظى بالقبول. في أثناء ذلك كان القرد يضحك بشدة ويصفق للمجتمعين. فجأة صرخ أحدهم: وجدتها، سنسميه شاكشاك، فهو لا يتوقف عن التصفيق لنا. فكروا في الأمر ووجدوا أن الاسم مناسب، وقالوا: أفضل من هذا لن نجد. احتضنوا القرد والاسم الجديد بحب. استمرت الاحتفالات حتى الفجر، وعندما بدأ صوت الديك عاد الجميع إلى منازلهم. في اليوم التالي ذهب الرجل إلى المدينة وعاد بمشتريات أكبر: أرائك، سجاد ملون، وستائر جديدة للنوافذ. أثار ظهور عربتين محملتين بكل هذه الأشياء دهشة الجميع، وعندما أضاءت جميع الأنوار في المنزل مساء بدا المكان وكأنه احتفال. شاكشاك كان يركض ويلعب مرتديا شورتا أزرق وقلادة تحمل خرزة زرقاء. كان يغني ويملأ المنزل بالبهجة. استمرت الأيام بهذه السعادة، وكان كل شيء يبدو مثاليا. لكن في صباح أحد الأيام اختفى شاكشاك. بحثت الأم والأب في كل مكان، المنزل، الحديقة، وحتى منازل الجيران، لكن لم يجدوا له أثرا. خرج الزوجان يبكيان ويبحثان عنه في القرية، ثم قررا الذهاب إلى الغابة. مشيا لمسافات طويلة، لكن لم يكن هناك أي أثر، لا على الأرض ولا بين الأشجار. بدا وكأن شاكشاك قد اختفى، وكأنه لم يكن موجودا. عند عودتهم إلى المنزل مساء كانت الأم منهكة وعيناها متورمتين من البكاء، وقدماها منتفختين من المشي. أما الأب فاختفت الابتسامة من وجهه. بينما كان يجلس مستغرقا في التفكير في كيفية مواساة زوجته، لاحظ أن الغطاء الذي بجواره يتحرك ببطء. لاحظ الأب الغطاء يتحرك ببطء، فاقترب بحذر، وفجأة سمع صوت تصفيق، تلاه صوت ضحكات: كيه كيه كيه. أطل الصغير شاكشاك من تحت الغطاء وهو يضحك ويلوح بلسانه لهم، وكأنه يقول: هل اشتقتم لي؟ لم يعرف الوالدان إذا كان عليهما أن يغضبا أم يضحكا. الأم فتحت ذراعيها وهي تصرخ: يا صغيري، كنت هنا طوال الوقت. وارتمى شاكشاك في حضنها يقفز ويدور حولها بسعادة. اتضح أن شاكشاك غادر المنزل في الصباح الباكر بينما كان الجميع نائمين. عاد إلى الغابة حيث راقب عائلته الحقيقية عن بعد ليشبع شوقه، ثم ذهب إلى المعبد المليء بالكنوز. هناك لعب بالألماس، الزمرد والياقوت، وتدحرج على صناديق الذهب. في النهاية اختار قلادة مرصعة بالألماس وارتداها حول عنقه قبل أن يعود إلى المنزل. عندما عاد كان الظلام قد حل، فلم يلاحظه أحد. وعندما رأى الأب القلادة اللامعة على عنق شاكشاك رفع يديه إلى السماء قائلا: يا إلهي، هل هذه هدية جديدة لنا؟ كم أنت كريم. قضوا تلك الليلة في الضحك والاحتفال مجددا. وفي وقت ما نزع شاكشاك القلادة من عنقه ووضعها في يد أمه. في اليوم التالي زينت الأم عنقها بالقلادة الفاخرة، وعندما رآها الجيران أصابتهم الدهشة. بدأوا يتهامسون قائلين: من أين يحصل هؤلاء الناس على هذه الكنوز؟ لا بد أن وراءهم سرا كبيرا. مع مرور الأيام أصبح شاكشاك يعتاد الحياة الجديدة. كان يستيقظ مبكرا ليذهب مع والده لصيد السمك، وفي المساء يساعد والدته في تحضير المائدة. في البداية كسر الكثير من الأطباق والأكواب، لكنه مع الوقت تعلم كل شيء. تعلم شاكشاك من أمه الكثير من الكلمات. ذات يوم سمعه والده يناديه: يا أبي، فاندهش ولم يصدق أذنيه. نظر حوله ليتأكد أن الصوت موجه إليه. أما أمه فعندما سمعت شاكشاك يناديها: أمي، أغمي عليها من شدة التأثر. شاكشاك أحب الموز كثيرا،
وعندما عرف اسمه بدأ يطلبه باستمرار من والدته، لكنه لم يكن يحب السمك. رغم ذلك قال لوالده ذات صباح: هيا نذهب لصيد السمك. عاد البيت يعج بالسعادة، وأصبحت العائلة تعيش أياما مليئة بالحب والفرح. لكن في صباح أحد الأيام حدث أمر لم يكن متوقعا. فتح الأب نافذة تغمرها أشعة الشمس، ونظر أولا إلى السماء، ثم مد ذراعيه وأخذ نفسا عميقا وملأ صدره بالهواء. وقبل أن يخرج الزفير انفتحت عيناه بشكل مفاجئ، فقد كان أمام المنزل مباشرة يقف مخلوق ضخم الرأس غاضب النظرات، ومعه رفاقه يحدقون به باهتمام. تساءل الرجل في نفسه: من أين جاء هؤلاء؟ وماذا يفعلون عند بابي؟ فجأة أظهر صاحب الرأس الضخم أسنانه وهو يصدر صوت هسهسة، بينما كان الآخرون يقفزون ويصدرون أصواتا غاضبة. ارتعب الرجل وركض إلى داخل المنزل، لكنه تعثر بكرسي وسقط على وجهه. سمعت زوجته الصوت فهرعت إليه ورفعته عن الأرض. كان الرجل يرتجف من الخوف وغير قادر على الكلام، فقط كان يشير بيده إلى الخارج. اقتربت زوجته من النافذة ونظرت للخارج وبدأت تصرخ: من هؤلاء؟ وما الذي يفعلونه هنا؟ كان هناك صوت هدير وهسهس قادم من الخارج. كان الكائن ذو الرأس الضخم يضرب صدره بقبضتيه محاولا استعراض قوته، بينما آخر كان يمد ذراعيه ويصدر أصواتا تشبه البكاء. أما الآخرون فكانوا يلتقطون الحجارة ويرمونها على النوافذ. سمع الناس الضجيج وخرجوا من منازلهم، لكن عندما رأوا القرود الغاضبة هرعوا إلى الداخل. لم يسبق لهم رؤية شيء كهذا من قبل. كانوا يراقبون من خلف الأبواب والنوافذ بحذر. بعد لحظات رأوا شاكشاك الصغير يخرج من المنزل بخطوات بطيئة وثابتة. بدا أطول قامة وكتفيه عريضين، وفراؤه يلمع تحت أشعة الشمس الصباحية. كان يرتدي شورتا أزرق اللون وقلادة للحماية. ساد الصمت والجميع يراقبون. اقترب شاكشاك تدريجيا من الوافدين الجدد ونظر إليهم بعناية. كان في المقدمة الأب صاحب الرأس الضخم، وخلفه الأم والأشقاء. تبادلوا النظرات بصمت لبعض الوقت دون أن يصدر أي صوت. أول من كسر الصمت كان الأب صاحب الرأس الضخم، الذي نظر إلى ابنه نظرات صارمة، ثم فتح فمه وبدأ في إصدار صوت عال ومخيف. كان الصوت مرعبا لدرجة أن كل من سمعه بحث عن مكان للاختباء. انتفش فراء القطط وهرعت تتسلق الأشجار، بينما ركضت الكلاب بذيل بين أرجلها خوفا. شاكشاك وقف منتصبا ينتظر بصبر أن يهدأ غضب والده. صرخ الأب صاحب الرأس الضخم وأخذ يضرب صدره بقبضتيه، وكأنه يقول: أين كنت أيها الابن العاق؟ لماذا تركتنا وجئت إلى هنا؟ ألا تملك منزلا أو عائلة؟ لكن رغم غضب الأب كان يذرف الدموع بصمت، ثم مد ذراعيه يطلب من ابنه أن يأتي إليه. لم يستطع الصغير الانتظار أكثر، فركض مباشرة إلى أمه واحتضنها. بينما كانت الأم وابنها يصرخان فرحا، انضم إليهما الأشقاء، وأخيرا جاء الأب الكبير واحتضنهم جميعا بين ذراعيه. وبينما كانوا يتبادلون القبلات والأحضان، كان الناس يراقبون بفضول ما سيفعله الأبوان الآخران. كان الأب البشري يبكي وينوح: لقد فقدنا ابننا الجميل. بينما كانت الأم تسقط مغشيا عليها وهي تصرخ: لا أستطيع تحمل هذا الألم. بعد فترة ابتعد شاكشاك الصغير عن والديه بهدوء، واقترب من أمه البشرية الجالسة على حجر تبكي. انحنى أمامها وقال: لا تبكي يا أمي، أنا هنا. صدم الحاضرون مما سمعوه وتساءلوا فيما بينهم: هل نحن نتوهم أم أن هذا الصغير يتحدث حقا؟ ثم صاح الجميع بصوت واحد: شاكشاك أصبح إنسانا. أما القرود الأخرى التي لم تفهم معنى أن يصبح المرء إنسانا كانت تتنقل بين الأمين، تتطلع إلى احتضانهما. كانت الأمهات تمدان أيديهما لاحتضان شاكشاك، بينما كان الأبوان يتبادلان النظرات الحادة. شعر شاكشاك بالحيرة ولم يعرف ما يفعل. ركض إلى الداخل وأحضر سلة فواكه من المطبخ مليئة بالموز والتفاح والأناناس والكيوي وأجمل الفواكه التي تنمو في المنطقة. حمل السلة وأعطاها لأمه البشرية، ثم أخذها وذهب معها إلى أمه القردة.
نظرت الأمهات إلى بعضهما البعض بنظرات مليئة بالكراهية، فكلاهما لم ترغب في مشاركة طفلها مع الأخرى. في البداية شعرت الأم القردة بالغضب وأرادت أن تنتزع شعر الأم البشرية، لكن الأخيرة أمسكت بيديها وقالت: أعلم أنه ابنك، لكن أرجوك اسمحي لي أن يكون ابني أحيانا أيضا. دموع صغيرة انحدرت على خد الأم البشرية دون أن تفهم تماما كلمات الأم القردة، ولكن تلك الدمعة الواحدة غيرت الأجواء بينهما. تبادلتا نظرات ناعمة مليئة بالدفء، ثم ابتسمتا، بل إن الأم القردة أخرجت لسانها وأخذت تحركه يمينا ويسارا، إذ كان ذلك تعبيرا عن الحب في لغة القرود. الأم البشرية قدمت سلة الفواكه قائلة: هذه هديتنا لكم أيها القردة، أرجو أن تقبلوها. عندها ذاب الجليد بين العائلتين وانتهت العداوات. الأب القرد الجديد كدليل على الترحيب ضرب الأب البشري على ظهره، وهو ما يعني في لغة القرود: يا صديقي، سعيد بلقائك. لكن الأب البشري الذي لم يكن مستعدا انحنى من شدة الضربة وسقط أرضا، ولم يضع الأب القرد الضخم الفرصة، فصعد على ظهره وبدأ يشد أذنيه، مما جعل الرجل يصرخ، بينما كان القرد يقول بلغة جسده: أسمعك جيدا، كم هو رائع أن تتحدث هكذا. تمكن الرجل بصعوبة من الإفلات من القرد، وركض نحو المنزل قائلا: أنا ذاهب للبيت، هيا انضموا إلينا وإلا سأغضب. تبعته الزوجة البشرية وهي تصرخ: سيقتلون زوجي. وفي الخلف كانت الأم القردة تتبعهم برفقة أطفالها حاملة سلة الفواكه. عندما وصلوا إلى الحديقة كان شاك شاك قد اختبأ تحت طاولة خشبية خوفا من الأب القرد. أما الأب القرد فقد نظر بعناية إلى المنزل والحديقة، ثم رفع ذراعيه إلى السماء وأطلق صوت عواء طويل، كان ذلك يعني بلغة القرود: منزلكم وحديقتكم جميلان جدا، أتمنى لكم العيش بسعادة. بينما كان شاك شاك يرتجف تحت الطاولة، جلست عائلة القرود فوق الأحجار الموجودة في الحديقة. شعرت الأم البشرية بالارتباك، فهي لا تعرف كيف تتصرف كربة منزل أمام ضيوف من القرود. فكرت: القهوة، بالطبع لن يفهموا القهوة. وأخذت تدور في المكان بحيرة. شاك شاك الذي لاحظ ارتباك والدته ذهب إلى المخزن وأحضر ما استطاع جمعه من جوز الهند ووضعه على الطاولة. كان جوز الهند هو المفضل لدى الأب القرد، وعندما رأى الأب القرد جوز الهند أمامه فرح جدا، وأخذ يكسرها بيديه الكبيرة ويأكلها بنهم، مطلقا بين الحين والآخر أصوات تجشؤ تعبر عن استمتاعه بالطعام. كان الكرم الذي أبدته العائلة البشرية مثيرا للإعجاب، وبدأت العلاقة بين العائلتين تتحول إلى صداقة حقيقية. في ذلك اليوم تناولت العائلتان الطعام والشراب بكثرة، ثم استلقوا جميعا في ركن من الحديقة وغطوا في نوم عميق. لم يعد هناك صوتا يصدر من أحد. أما الأب البشري الذي كان فاقدا للوعي من شدة الخوف فقد تسلل ببطء من تحت الطاولة وركض نحو المنزل. أغلق هو وزوجته الباب بإحكام، وطلبا من ابنهما البقاء في المنزل، لكنه بلغة الإشارات والكلمات القليلة التي تعلمها أشار إليهم قائلا: لا تحزنوا يا أمي، سأعود مرة أخرى. مع غروب الشمس استيقظت عائلة القرد وأخذت ابنها شاك شاك وعادت إلى الغابة. أما الرجل البشري فقد استمرت الكدمات على ظهره لفترة طويلة، وكان يضع المراهم على جروحه من آثار الشد على أذنيه، ومع ذلك كان يقول لزوجته: هذه الآلام لا تعني شيئا، ولكن إذا لم يعد شاك شاك يوما ما سأحترق حزنا. أما الزوجة فقد كانت متفائلة وتقول: شاك شاك البطل سيعود يوما بالتأكيد. وبالفعل في أحد الصباحات عاد شاك شاك إلى باب المنزل وقال بصوت مرتفع: أمي، أبي، لقد عدت، ابنكم هنا. احتضنه والداه بسعادة، ولم يستطع والده أن يمنع نفسه من التصرف كقرد للحظة، فأخرج لسانه وأخذه يهزه يمينا ويسارا، إذ كان ذلك تعبيرا عن الحب في لغة القرود. في ذلك اليوم عم الفرح المنزل، ولعب الجميع ورقصوا. ثم أخرج شاك شاك من جيب سرواله الأزرق
10 قطع ذهبية وقدمها لوالده. فرح الرجل جدا وقال: يا بني، لا حاجة لهذا، أحوالنا تحسنت الآن. لكنه لم يستطع مقاومة صوت الذهب وهو يطرقعه بيديه. في اليوم التالي عاد الأب من البلدة ومعه محفظة مليئة بالأموال، وقرر أن الوقت قد حان لبناء منزل جديد. بدأ العمال في الحفر ووضع الأساسات، وخلال فترة قصيرة جدا انتهى البناء وظهر قصر فخم مكان المنزل القديم. بدأ الأصدقاء والمعارف يأتون لزيارة المنزل الجميل ويهنئون الأسرة، لكنهم لم يتوقفوا عن الهمس والثرثرة. كنا نعرف حالتهم قبل أن يأتي شاكشاك إلى هنا، إذن السر يكمن في هذا القرد الصغير. بعضهم حتى فكر في خطف شاكشاك، لكنهم فشلوا، لأن شاكشاك كان أذكى من أن يقع في شباك حيلهم. ورغم ذلك كان شاكشاك يهرب أحيانا إلى الغابة ليقضي بعض الوقت مع عائلته الحقيقية، ثم يعود مرة أخرى إلى منزله البشري حيث كان الجميع ينتظرونه بحب. كان يذهب الغابة يرى عائلته، ومن هناك لم يعد أبدا خالي اليدين. في تلك الأثناء بدأ يتعلم ببطء كيف يتحدث بشكل أفضل ويشرح ما يريد قوله. كانت والدته تفكر قائلة: هذا الصبي ذكي للغاية، هل يجب أن أرسله إلى المدرسة؟ وفي يوم من الأيام دعا والده معلم القرية إلى المنزل. تحدث المعلم مع الصغير عن فوائد القراءة والكتابة، وأظهر لهم كم هو ممتع إجراء عمليات الجمع والطرح واللعب بالأرقام. أخبرهم أيضا أنه يمكنهم رسم صور، وهو الأمر الذي أحبه الصغير أكثر من أي شيء آخر. كانت هذه الأشياء بالنسبة له مذهلة، وكان يتمنى أن يذهب إلى المدرسة مثل باقي الأطفال. بعد بضعة أيام قدمت الأم والأب لشاكشاك دفترا وقلما، وأخذاه إلى المدرسة وسلموه للمعلم قائلين: ليس لدينا أدنى شك أن هذا الصبي سيصبح رجلا عظيما يوما ما. أحب شاكشاك مدرسته كثيرا، وبدأ يرسم خطوطا في دفتره ويحاول فهم كلمات المعلم، ويلعب مع أصدقائه خلال فترات الاستراحة ويستمتع كثيرا. كان الأطفال يحبونه كثيرا ولا يمكنهم الاستغناء عنه بينهم. وفي تلك الأثناء لم يكن والده يجلس مكتوف الأيدي، فقد كان يفكر منذ سنوات في القيام بشيء ما. كان يعمل في صيد السمك مثل معظم سكان القرية، ولكنهم لم يكونوا يعرفون لمن يبيعون هذه الأسماك، ولهذا السبب كانوا يعيشون حياة فقيرة للغاية. كان الرجل يبحث منذ زمن عن حل لهذا الأمر، وعن مكان يمكنهم فيه بيع الأسماك التي يصطادونها. في أحد الأيام اجتمع مع أصدقائه على الشاطئ وقال لهم: أيها الجيران الأعزاء، لقد كنا نصطاد منذ سنوات طويلة، ونعود بالقوارب ممتلئة بالأسماك، نأكل ما نحتاجه ونعطي الباقي للقطط والكلاب، لكن الكثير من الأسماك يضيع بلا فائدة. لماذا لا نتحد ونأخذ ما نصطاده إلى المدينة لنبيعه؟ سنحصل على بعض المال ونعيش حياة كريمة مع أطفالنا. تحدث الرجل مطولا وشرح لهم ما يمكنهم فعله، وقال: لنبني أولا مكانا لتجميع الأسماك، وكل واحد منا يجلب أسماكه إلى هناك، ثم نرسل بعضها إلى المدينة للبيع ونتقاسم المال الذي نحصل عليه. أحب الحاضرون هذا الاقتراح كثيرا، ولكنهم لم يكونوا متأكدين من كيفية نقل الأسماك إلى المدينة أو أين سيبيعونها. عندها قال والد شاكشاك: لدينا بعض المال، وسأستخدمه لبناء مكان لتجميع الأسماك وشراء سيارة للقرية. لم يصدق القرويون ما سمعوه وسألوا: مكان لتجميع الأسماك حقا؟ هل يمكن أن يحدث هذا حقا؟ وهل سيكون لدينا أيضا شاحنة؟ هذا رائع. شكروا الرجل وحملوه على أكتافهم لبعض الوقت. في تلك الليلة عاد الجميع إلى منازلهم بآمال جديدة. مرت الأشهر وتم بناء مستودع كبير للأسماك على الشاطئ، كما تم إصلاح القوارب القديمة ونسج شباك جديدة. أصبح الجميع يعملون دون توقف ليلا ونهارا. وفي يوم من الأيام ذهبوا جميعا إلى المدينة وأبرموا اتفاقيات مع محلات لبيع الأسماك التي يصطادونها. كانت الأمور تسير بشكل جيد جدا، وحان الوقت الآن لشراء الشاحنة. انتظر أهل القرية بلهفة وصولها، وذات يوم
رأوا شيئا يلمع على التل المقابل، تبين أنها شاحنة صغيرة تحاول النزول إلى أسفل. صاح أحدهم: ها هي! ركضوا نحو الشاحنة، ونزل منها أولا شاكشاك ثم والده. تبين أن الأب والابن قضيا بضعة أيام في المدينة لشراء الشاحنة وتعلم كيفية قيادتها. أحضر الصيادون الشاحنة إلى المستودع وسط الأغاني والاحتفالات. اجتمع أهل القرية جميعا للاحتفال والرقص. في صباح اليوم التالي كان صيد الأسماك وفيرا، امتلأت القوارب بالأسماك، وكان الصيادون يضعونها في المستودع المجهز بمبردات ثم يعودون إلى البحر. في المساء كانت الشاحنة تنقل صناديق الأسماك إلى المدينة، حيث كان الناس يتهافتون على شرائها ويتم تلقي طلبات جديدة. كان المال الذي يجنيه الصيادون يوزع بينهم ويأخذونه إلى منازلهم، مما جعل الجميع يشعرون بالسعادة. قال الرجل: أخيرا تحققت أحلامي، الآن أهل قريتي سعداء وأنا سعيد أيضا. مع مرور الوقت توسع عمل المستودع، وأصبح العملاء يأتون بأنفسهم لتحميل الأسماك في شاحناتهم ونقلها إلى المدينة. أصبح الصيادون الذين كانت وجوههم تشع بالسعادة ينطلقون يوميا إلى البحر بأمل جديد. وخلال هذه الفترة بنيت منازل صغيرة وجميلة على الشاطئ، وتم فتح طرق جديدة، كما وضعت تماثيل صغيرة بجانب النافورة في ساحة القرية. كان أحد التماثيل يمثل شاكشاك وهو يحتضن والده. تحولت القرية القديمة والمتهالكة إلى بلدة ساحلية جميلة، حيث امتلأت بيوت الضيافة والنزل بالزوار. كانت الحكاية تتناقل من شخص إلى آخر، لكن من أين تأتي كل هذه الأموال التي تنفق؟ بالطبع من الكنز السري في الغابة. كان شاكشاك يزور عائلته القديمة بين الحين والآخر، ولم يكن يعود أبدا خالي الوفاض. دائما ما كانت جيوب سرواله الأزرق تحتوي على بعض القطع الذهبية أو الأحجار الكريمة. لم يخبر القرويون الذين ينظرون إليه بشك أي شيء. كان والده البشري يقول لنفسه: إذا أخبرتهم بالحقيقة فسوف ينهبون المكان وتهدر الأموال. من الأفضل استخدام هذا الكنز ببطء لتقوية قريتنا وبلدنا. وعندما كان يسأله أحدهم عن مصدر الأموال كان يجيب قائلا: لدي قريب غني جدا في المدينة، وهذه الأموال ورثتها منه. وبهذا كان يسكتهم. مرت الأيام وأصبحت القرية حديث الجميع، بينما عاش الصيادون بسعادة وراحة. قال والد شاكشاك: لقد حصلت الآن على كل ما أريده، أنا سعيد وقريتي كذلك. لكنه قبل أن يستمتع بالراحة رأى شيئا في الصباح أذهله. استيقظ مبكرا ليخرج مع أصدقائه للصيد. قبل شروق الشمس وقف ينظر إلى الجزر المقابلة التي بدت كالأشباح وسط البحر المضيء قليلا. فكر قائلا: هناك ضباب الآن، لكنه سيزول قريبا وسيصبح الجو مشمسا، سأستمتع بالبحر اليوم. لكن فجأة وقع بصره على سفينتين كبيرتين قرب الشاطئ. قال بدهشة: ما هذه؟ لم أرى سفنا بهذا الحجم من قبل. وعندما ركز نظره اتضح له أنهما سفينتان حربيتان وترفعان علما لا ينتمي إلى بلد صديق. بدأ يفكر بقلق: ماذا يحدث هنا؟ هل اندلعت حربا؟ ثم رأى رجالا بملابس عسكرية وأسلحة ينزلون إلى القوارب الصغيرة من السفينتين. كان الجنود يتحركون بصمت ويقتربون من الشاطئ بهدوء. ثم فجأة دوى صوت انفجار مرعب. ظهر الدخان من فوهة المدفع الذي كان موجها نحو القرية، مما أثار ذعر السكان الذين خرجوا إلى الشوارع وهم يصرخون: العدو قادم، الحرب بدأت. قال الرجل: عدو؟ ولكننا نعيش بسلام مع الجميع، من هؤلاء؟ لم يكن لديهم أي خلاف مع أحد من قبل، فقد كان شعبهم يعيش حياة هادئة ومسالمة. دوى المدفع مرة أخرى، فانهار الرصيف على الشاطئ، وغرقت قوارب الصيادين في الماء. ثم اشتعلت النار في جزء من مستودع الأسماك. وسط الفوضى والغبار بدأ جنود العدو يقتربون من القرية. وجه الجنود أسلحتهم نحو السكان المتجمعين في الساحة، ومع إطلاق رصاصة في الهواء ساد الصمت التام، وهرع الجميع إلى بيوتهم وأغلقوا الأبواب بإحكام.
لم يشهدوا حربا من قبل ولم يسمعوا صوت الرصاص قط. خرج الرجل مسرعا من منزله وركض نحو الشاطئ يتبعه شاك. نظرت الأم من خلفهما بقلق وهي تصرخ: كن حذرا يا بني، لا يصيبك مكروه. كانت تفكر فقط في ابنها الذي ركض باتجاه العدو بلا خوف. رغم قصر قامته كان شاك شابا يافعا وشجاعا، لا يهاب شيئا، يعشق المساعدة ويعرف كيف يطالب بحقه. والآن حان وقت الدفاع عن حقه. لن يسمح لأي أحد باحتلال بلده ولا بإحراق مستودع الأسماك. عندما وصلوا إلى ساحة القرية كان الجنود الأعداء يجمعون السكان ويعاملونهم بقسوة، يضربونهم بمؤخرات البنادق على ظهورهم ورؤوسهم. صرخ الرجل: ماذا تفعلون؟ من أنتم؟ لماذا تضربون الناس هكذا؟ لكن أحد الجنود ضربه بمؤخرة بندقيته فسقط أرضا على ظهره. حاول القرويون التدخل لمساعدته لكنهم تراجعوا بخوف. عندما وجهت البنادق نحوهم نظر شاك إلى والده الملقى على الأرض ثم إلى الجندي الذي يركله. توسعت عيناه غضبا واحمر وجهه بشدة، ثم أطلق صرخة مدوية، اندفع نحو الجندي كالقرد وأسقطه أرضا. أمسك شاك أذني الجندي بقوة وبدأ الجندي يصرخ من الألم. عضه شاك على أنفه بشدة كاد يقتلعها، وخدش وجهه وصدره بأظافره، ثم قفز على بطنه وبدأ يركله بلا توقف. هرع الجنود الآخرون لإنقاذ زميلهم، لكن شاك وقف على قدميه ورفع قبضتيه استعدادا للقتال، وعيناه تلتمعان كالجمر وأسنانه الحادة أخافت كل من رآه. حاول أحد الجنود أن يسحب مسدسه، لكن شاك ضربه على ذراعه بقوة فسقط السلاح من يده على الأرض. التقط الأب السلاح بسرعة ووجهه نحو الجنود قائلا بغضب: اخرجوا من هنا فورا، عودوا من حيث أتيتم. كانت الشجاعة واضحة في أعينهم، مع شاك في المقدمة والآخرين خلفه مستعدين للدفاع عن قريتهم بكل ما لديهم، مما دفع الجنود إلى التراجع بخوف. بدأ الناس الذين يرغبون في الدفاع عن قريتهم يشعرون بالقوة بين أيديهم. في تلك اللحظة سمع صوت مدفع آخر، وهذه المرة دمر أحد المنازل على الساحل تماما. غطى الغبار كل مكان، واندفع جنود آخرون مسلحون نحو الناس وقاموا بأسر بعضهم وأخذهم بعيدا، بينما نجح البعض الآخر في الهروب والنجاة. بعد قليل أعلن حظر التجول في القرية حتى إشعار آخر. كان القرويون مصدومين وعاجزين فانسحبوا إلى منازلهم. لم يسبق لهم أن واجهوا مثل هذا الموقف، لذا لم يكونوا يعرفون كيفية الدفاع عن أنفسهم. تلك الليلة لم يتمكن أحد من النوم. كان أحدهم يسأل نفسه: ماذا نفعل؟ وكيف نطرد هذا العدو من هنا؟ لكنه لم يجد أي حل. في وقت ما جاءت الأم إليهم وقالت: اذهبوا للنوم الآن، ارتاحوا قليلا فالصباح بات قريبا. قالت ذلك، لكنها عندما نظرت حولها اكتشفت أن ابنها لم يكن هناك. بحث الأبوان في كل مكان، بدءا من المنزل ثم في الحديقة، لكنهما لم يعثرا عليه. بدأت الأم بالبكاء وهي تقول: لقد فقدنا ولدنا. أما الأب فكان يردد: حظر التجول قائم، ماذا سنفعل الآن؟ كان مشهد دخول الجنود إلى القرية وضربهم لوالده وإحراقهم لمبنى السمك يجرح قلبه بعمق. مع بزوغ الشمس بين أغصان الأشجار بدأت الغابة تستيقظ، تطير الطيور والفراشات وتخرج الحيوانات الأخرى من جحورها وهي تتثاءب. أما هو فقد كان مستلقيا على شجرة نائما، وعندما استيقظ وجد والده قادما. قال له والده بغضب: أخيرا عدت، أين كنت طوال هذا الوقت؟ رفع شاك رأسه وقال: أين يمكن أن أكون؟ لقد أخبرتكم أنني سأبقى هنا وهناك، لكن هناك أشياء لا تعرفونها الآن. نظر والده إليه بفضول، فبدأ الابن يروي بحماس: لقد هاجموا قريتنا وأحرقوا كل شيء، ضربوا والدي وأحرقوا مبنى السمك الجميل وقواربنا. هل تعلمون أنهم حتى أغرقوا قواربنا؟ ثم جاء حظر التجول، وأثناء حديثه انهمرت الدموع من عينيه. كان والده مذهولا وهو يستمع لما يقوله، إذ كانت الأمور محزنة للغاية. لكن أكثر ما آلمه هو رؤية ابنه يبكي، لأنه لم ير قردا يبكي من قبل. القرود عادة ما تضحك وتغني وتمزح،
وربما تغضب أحيانا، لكن البكاء هذا أمر غير مألوف. نظر الأب إلى ابنه بدهشة وقال لنفسه: هل بدأ يتحول إلى إنسان؟ وبينما كان يفكر في ذلك استمر شاكشاك في الحديث بحماس عن كل ما حدث في القرية، وفي النهاية قال: ساعدونا يا أبي، دعونا ننقذ قريتنا. رفع الأب يديه وقال: إنقاذ القرية؟ لكن كيف؟ وأثناء حديثهما اقتربت القرود الأخرى التي كانت قد استيقظت للتو، فبدأ شاكشاك يروي لهم القصة مرة أخرى. قال لهم: لديهم أسلحة ويطلقون منها النار. عندما سمعوا كلمة النار تراجعوا بخوف، لكن أحدهم وهو الأكبر سنا بينهم قال: إذن علينا أن نأخذ تلك الأسلحة ونرميها في البحر، لن يتمكنوا من إطلاق النار بعدها ولن يسببوا أي ضرر. أعجبتهم الفكرة كثيرا، لكنهم لم يعرفوا من أين سيحصلون على الأسلحة أو كيف سيأخذونها. فقال القرد العجوز: لقد أخبرني والدي الذي سمعها من جدي أنه قبل سنوات طويلة جاء غرباء إلى هذه القرية بالسفن والقوارب، كانوا جميعا يرتدون زيا عسكريا ويحملون عصيا طويلة، ومن تلك العصي كانت تخرج نيران وأصوات مرعبة تهز الأرض وتسقط الأشجار. وبينما كان الجميع يركضون بخوف، ملأ الرجال المسلحون القرية، وصعد أحدهم إلى مكان مرتفع وقال: هذه الأرض أصبحت ملكنا وأنتم إسرانا، ستفعلون ما نطلبه منكم. دخل القرويون إلى منازلهم وأغلقوا الأبواب بخوف. وفي اليوم التالي استقر الغرباء في أحد المنازل الكبيرة في ساحة القرية، ومنعوا أي شخص من الاقتراب. ثم قال القرد العجوز: إذن سنفعل ما قاله جدي تماما. صرخت القرود بصوت واحد: وماذا سنفعل؟ وقف العجوز وقال: اتبعوني. ثم بدأ العجوز في المقدمة وتابعه الآخرون خلفه متجهين نحو القرية. كان شاكشاك يقودهم ويوجههم الطريق، وهو يتحدث باستمرار عن كيفية استعادة القرية. وعندما رأى القرود الكبار والصغار ما يحدث، خرجوا جميعا من أوكارهم، وانتشر الخبر من شجرة إلى شجرة ومن صخرة إلى صخرة حتى وصل إلى الغابات الأخرى. هناك انضم إليهم آلاف آخرون، بالإضافة إلى الذئاب والثعالب والدببة، حتى النسور والصقور والطيور الأخرى تجمعوا في السماء التي امتلأت فجأة بالطيور الصغيرة والكبيرة. كانت عيونهم جميعا موجهة نحو الجنود الأعداء وسفنهم الحربية على الساحل. في تلك الليلة أفرغ أحد المنازل في ساحة القرية، وتم تخزين جميع أسلحة الجنود هناك، مما حوله إلى مستودع ذخيرة. كان بعض الجنود يتجولون حول المنزل لحراسته، فقال القرد العجوز: يبدو أن الأسلحة مخبأة هنا، إذن لنذهب إلى هناك أولا. بدأ البعض يرتجف خوفا وقالوا: ربما يرحلون من تلقاء أنفسهم بعد بضعة أيام. لكن القرد الكبير تقدم نحوهم وأمرهم بالصمت، ثم بدأ الجميع بالركض نحو مستودع الذخيرة. كان شاكشاك ووالده في المقدمة، وتبعهم باقي القرود وهم يصرخون بصوت عال. أثناء ذلك كان الجنود يسمعون الصيحات ويتساءلون عن مصدرها، وفي تلك اللحظة اندفعت الذئاب والثعالب والدببة نحوهم. اختلطت الأصوات بين هدير الحيوانات وصيحات الجنود. بينما كان الجنود يحاولون الهرب من الحيوانات المفترسة، قفزت القرود على ظهورهم ومزقت ملابسهم بمخالبها وعضتهم بأسنانها. كان الجنود يصرخون من الألم والخوف، وفي النهاية ألقوا أسلحتهم وهربوا. طاردت الحيوانات البرية الجنود حتى الساحل، بينما كانت القرود الأخرى تجمع الأسلحة وتحملها إلى البحر، حيث ألقتها واحدة تلو الأخرى في المياه الزرقاء. أما الطيور فقد هاجمت الجنود على السفن، فبدأت تنقرهم وتعضهم. ثم انضمت النحل والدبابير إلى الهجوم، ولدغت الجنود بشكل مؤلم. في هذه الأثناء كان شاكشاك يذهب من منزل إلى آخر في القرية ويصرخ: اخرجوا من بيوتكم، اليوم هو يوم التحرير. خرج القرويون حاملين أي عصي أو أدوات وجدواها، وبدأوا في ملاحقة الجنود الذين كانوا يفرون. وبينما كانت الطيور تهاجم الجنود على السفن، كان القرود والحيوانات الأخرى تحتفل. أخذ القرود يصرخون بلغتهم: لقد نجحنا أخيرا.
لم تعد تلك العصي تطلق النار، فأصبح الجميع يسيرون بشجاعة نحو العدو دون خوف. في البداية تعاون القرويون مع القرود لتجميع الجنود المهزومين ووضعهم في القوارب. كان القرويون يجدفون، بينما كانت القرود تجلس على أكتاف الجنود لتضمن عدم هروبهم. ثم أخذوا الجنود إلى سفنهم، وهناك كانت الطيور تعمل بلا توقف، تنقر الجنود الذين على متن السفن وتعاقبهم. أما الدبابير فقد كانت تهاجم وجوه الجنود الذين يحاولون الهرب على السفن. وفي النهاية تحررت القرية تماما من العدو. ابتعدت السفن بسرعة حاملة معها الجنود المهزومين. وقف القرويون على الشاطئ يصرخون خلف الجنود: إذا أردتم العودة فعودوا كأصدقاء، ولا تجلبوا أسلحتكم لأننا لا نحبها. أما الجنود فقد كانوا يشكرون الله على نجاتهم، بينما كانت القرود ترقص على الشاطئ والطيور تغني في السماء. وبالنسبة لشاكشاك أصبح بطلا، حيث غنيت الأغاني وقرأت القصائد التي تحدثت عن شجاعته في إنقاذ قريته. وفي المدارس كان الطلاب يحفظون هذه القصائد، وعندما كان شاكشاك يسمعها يصفق لنفسه بسعادة ويضحك. وبخصوص الكنز الذي عثروا عليه في الغابة، ذهب شاكشاك مع والده إلى المدينة لإبلاغ المسؤولين. جاءت فرق متخصصة وسجلت كل الذهب والأحجار الكريمة، ثم أرسلت إلى خزينة الدولة. وبعد بضعة أشهر عادت الحياة إلى القرية. وصلت شاحنات كبيرة ومعدات حفر، وبدأ العمال والمهندسون في إصلاح كل ما دمره الجنود. شقت الطرق وزرعت الحدائق، وبنيت مدرسة كبيرة في وسط القرية، وأقيمت بجانبها مستشفى. أما بيت السمك الذي أحرق فقد أعيد بناؤه، وأصبح مصدر رزق ليس فقط لهذه القرية بل للقرى المجاورة أيضا، بل وتحول إلى مركز تجاري مهم. أصبحت القرية أجمل يوما بعد يوم، وكان الجميع يعيشون بسعادة ولا يرغبون في تذكر الأيام السيئة. شاكشاك كان يزور عائلته القديمة في الغابة أحيانا، ثم يعود إلى عائلته الجديدة في القرية. إلى هنا أصدقائي الأعزاء انتهت قصتنا لهذا اليوم. انتظرونا في قصة جديدة قادمة قريبا بإذن الله تعالى. لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم الإشعار. في أمان الله، السلام عليكم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. اللهم صل وسلم وبارك